Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. السلام عليكم، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم وياكم الجيمنج مايم، فيديو جديد، لعبة جديدة. طبعا اليوم رجعنا لكم بماينكرافت، حلقة جديدة. طبعا حاب اشكرك قبل لا نبدا الحلقة، حاب اشكركم على الدعم على اخر فيديو مال ساحر الثلج، كان قوي كلش، فاتمنى تدعمون كل الفيديوهات هيك، نتمنى تدعمنا ب like واشتراك و share اذا تقدر. بس اكو خلينا نعدل، وهسه يا شباب قبل لا نبدا خلينا نعدل هاي. طبعا شباب، تذكرون لما احترق بيتي و creeper؟ خلنا نقتله. تعال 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 تعال، روح موت. تذكرون لما احترق بيتي؟ كان اكو موارد بيه، ف انا ردت اخذ الموارد، شوية احترق من ال diamond وال iron، بس انا محتاج موارد حتى اسوي دروع لي، لان دروعي iron وانا احتاج iron همين. فهسه حاسوي بالكهف تشعب. طبعا ما يعرف كهف تشعب، تظل تنزل تنزل لحد ما توصل طبقة 12، وبطبقة 12 تلقى diamond هواية. فاليوم رحلة البحث عن ال diamond التي فيها مخاطر كثيرة. نطلع هاي. هسه انا اخاف يجيني creeper ويسمط لشتي ويروح كل عليه كلش. لا بس انا هاي شنو؟ صار ليل؟ لا، عبالي صار ليل. فهسه خلينا نكمل. يا شباب، اوف اوف اوف. ويمكن الباتشر واليوم ما ادري، وعقبه راح انشر فيديو عن شنو هاي؟ اوه، كهف. انا الكهف ما اريد، اذاك راح اصعد. وين حنشر فيديو عن كلاش رويال. طبعا وطبعا ما يعرف، ترى رجعت الصندوق التاج مال القبيلة، رجع حتى يجمعونه من جديد، وانا هسه راح اقوم اجمع بيه حتى نفتحه انا وياكم، لان انا ذيك المرة ما فتحته. فيا شباب، هسه شلون راح اقول لكم؟ لا، حروح اسوي شوية واجيكم. طبعا رجعت وياكم يا شباب، بس خليني اتاكد جاي يصور. اي جاي يصور. ورا ما كملت مشيت هواي هناك بعد لي فوق همين، فهسه حنروح ندور. طبعا ادري بيها الحلقة راح تصير مملة، بس اكو بيهم هاي شلون وياها، اكو عالم يحبون البحث عن ال diamond، فهسه حندور وياكم. ما لقينا الحمد لله، واذا لقينا الحمد لله. اكو خلينا نحط شمعة. يا شباب، قولوا لي شو تريدون بالتعليقات، واذا تريدوني اكمل فدوة فدوة طون، بس like like like، ما ياخذ من وقتك هواي والله. خلينا نحط هاي هنا. انا اكو شباب، خلينا نشوف الاضاءة اعلى شي. الاضاءة اعلى شي. خلينا ندور ندور ندور. طبعا اللي ما يعرف شلون، تروح تحفر لي جوا لحد ما توصل هاي اللي يسمونها هذاك اللي ما يتكسر ابد بنهاية العالم. المهم توصل اليه، لما توصل اليه تحفر، تصعد لي فوق بحجار 12 بلوكة، هنا راح تقوم تلقى diamond، بس تحفر مو هم زين لقينا iron. انا همين اللي قبل شوي كنت احفر بدرب لقيت iron، والهسه ما لقيت emerald وحدة ولا وحدة. أوه. تعال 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 لابوك، تعال تعال. اوف وقعت علي، ما اريد اشوف. خلينا نروح ندور نكمل يا شباب، بلكت ان شاء الله نلقى و diamond. وطبعا يا شباب راح تسألون تقولوا شلون راح تتعارك ويا ال wither boss وهاي اذا انت مالتك تحديث قديم. طبعا راح اسوي عالم ثاني، اجيب نفس الغراض اللي هسه عندي واروح اعارك بيها التنين، وال wither boss هم نفس الشغلة، لان ما اريد انزل التحديث الجديد. واخرب عالمي، لان عالمي حرامات يخرب، بيت تعبت بيه 3 ايام مدري 4، ابني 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 ابني، وبالاخير يروح من ورا تحديث فاشل. يعني هسه بعد التحديث تجريبي، وماينكرافت طبعا الما يعرفها، هسه بعد تجريبي، ما نزل التحديث الاخير الرسمي فد نوب. فهسه نروح ندور يا شباب، هسه نروح ندور، اذا لقيت عود ارجع لكم. طبعا يا شباب جاء ادور ولقيت هذا المكان. هذا المكان انا مرة شايفه عند محمد قصدي، وهاي يمكن كان بيه spawner مال عناكب، هيج عناكب سامة، بس اني ما اريد هذا، ما احب، اريد اطلع من عنده، تهت. هسه حروح ادور المخرج يا شباب، فيمكن راح انهي الحلقة على هذا المكان الخايس. طبعا يا شباب خلينا ندور طلعتنا، اريد اطلع من هذا المكان، ابدا مو حلو هذا المكان. خلينا نتبع الشموع، بلكت نلقى الطلعة، يا رب نلقى الطلعة. موجودة الطلعة هنا يا ترى؟ منا يمكن، ايه منا. خلنا نطلع من هذا المكان، ابدا ما حبيته وابدا ما اريده. بس طبعا يا شباب هنا راح انهي الحلقة، مبين ما لقينا اي diamond. انا حفرت وايد طبعا، او حتى بغير اماكن حفرت وابدا ما لقيت همين، ف مع الاسف راح نسوي حلقة ثانية بس مو هسه. Caving، نروح بكهف. فهسه بس راح اجيب وياي خريطة، هاي خريطة مربعة اسويها، ها، وحتى اسوي بيها علامة. طبعا ما يعرف يسوي علامة انا اسوي له. هسه راح نطلع يا شباب. اوه الدنيا ظلام، ويلي ويلي. هسه طبعا كل شي ما ظل بعد حتى اروح للمدرسة، دايك راح نخلص هنا واروح. خلنا نروح نشوف، نطلع من هذا المكان الخايس. طبعا انا عايش هسه فوق كهف عملاق، كهف عملاق. هنا يا شباب نوصل لنهاية الحلقة، ونتمنى منكم تدعمنا ب like like like. اذا ما دعمتنا ب like اجيك بهذا السهم واضربك براسك. ودعمونا ان شاء الله باشتراك حتى يزداد عدد مشتركينا وبس، ونربح فلوس من اليوتيوب. كذب كذب، ماكو فلوس من اليوتيوب ولا ابد. فهنا نوصل نهاية الحلقة، ومع السلامة.